وده الحقيقة ده خطأ تاني، انه يتم التعامل مع هذه السيدة انها يعني بتمثل الناس. لا، هي تمثل قطاعا من الناس، لكن كمان ما انا عندي بيطلع فيديوهات تانية بتستغل بشكل معاكس، زي الفيديو اللي شفناه منذ قليل في نشرة الأخبار المتعلق بأمين الشرطة. يعني التجاوز كمان بتاع الضابط خطأ، والتجاوز ضد الضابط الشرطة خطأ، وإنه أي حد لا يجب أن يسمح لا يسمح لا بهذا ولا بذاك. ولا يمكن أبدا أنه هذه السيدة نتعامل معها على إنها نموذج. أولا وفقا لرواية بعض المصادر انه السيدة ذهبت للمطار وهي في حالة سكر، وصممت انها تطلع على الطيارة. مصر للطيران قالوا لشرطة السياحة تعاملوا مع الموقف. لما تعاملوا مع الموقف بقى وجدوا قضية المخدرات، لكن كمان اللي كان أبشع منها الإهانات اللي احنا شفناها المتتالية، وإنه عدم الخوف من أي مساءلة ومحاسبة، بالإضافة إلى تعمد إنه يبقى في استمرار في هذه الإهانات مهما كان في تلويح بالقانون. لا، المشاهد اللي احنا هنشوفها وبالتأكيد كل الناس شافوها، تعالوا نشوفها تاني، لكن هي زي ما بقول لكم بتؤكد إنه لسه الناس بتهتم بقضية استغلال النفوذ جدا. هي قضية منتشرة. ربما خاف الضابط من نفوذ السيدة، ربما تعامل مع الموقف بذكاء وبحس قانوني شديد، ربما جايز الاحتمال الأول وجايز الاحتمال الثاني.